جمهوري العزيز، نحبكم برشا ونحب نتمنى لكم الخير والسعادة دائما وأبدا. ونحب المناسبة هذية العزيزة الغالية، نحب نتمنى لكم إن شاء الله عيد مبروك ليكم ولأهليكم ولذريتكم وللناس كل اللي تحبوهم، أهلكم وليا أنا، ربي يفضلكم وربي يخليكم. إن شاء الله كل عام وانتم حيين بخير يا ربي، إن شاء الله بصحة الأبدان وبالسعادة وبالمحبة وبالأخوة وبالفن، وربي يفضلكم ليا، وإن شاء الله ديما نتابعوا بعضنا ونبدأوا ديما مع بعضنا في الخير إن شاء الله. تأكدوا أني ديما نحبكم وديما موجود على ذمتكم، وما نعيش كان بيكم انتوما. أخوكم وصديقكم وحبيبكم زياد غرسه.